كان واحد السؤال قال: ودي كون كان السي عبد الاله كيفاش غيتعامل مع هذا الجيل زاد؟ كون كان السي عبد الاله رئيس حكومه طبعا. شوف، انا نقول لك واحد القضيه. كاين واحد السؤال اخر: كون كان السي عبد الاله واش غيجي هذا الجيل زاد؟ انا نقول لك ما غيجيش، باش نجيك من الاخر بدون تواضع. علاش؟ بافتخار واعتزاز، بتوفيق الله، ماشي منا حنايا. علاش؟ لان فوقاش الناس كينزلوا للشارع؟ ما كينزلوا للشارع ملي ما تتبقاش السياسة كتعكسهم، حيت الناس مع السياسة بحال بنادم مع المرايه، ما حدو كيشوف راسو في المراية والهضره ديالو كتوصل وهو تيردوا عليه والمسائل غادية وداك الشيء وشي حاجة كتحسن وكذا الى اخره، ما تيفكرش ينزل للشارع. فوقاش ينزل للشارع؟ ملي كيبقى يشوف ديك المرايه، فهمتيني ولا لا، غادية وكتضبب، غادية وكتضبب، غادية وكتضبب، حتى ولا ما تيبان له فيها والو، تيهز حجره كيضربها بها.